بني معوش. تيوال c'est بني معوش ها. تيوال 1 ولا 2؟ Alors تيوال c'est un village. ياكورن هذا. هذا c'est des jujubiers 100%. هذا jujube عندكم، هذا وين jujube؟ ماشي في تيزي وزو. لا لا لا. تروحوا غردايه تنقلوا ديروا la transhumance. Nationale. غردايه، النعامه، قرارة. قراره. قرارة، بيض، مصعد. انتم تروحوا الافيغا بالك، non؟ La forêt d'Ifigha. العسل كان تما مليح. احنا متجولين كما موالين تاع الخربة، نحن موالين تاع صح، تمشوا وين كاين على حساب الفصول، c'est bien. Non, la transhumance c'est une pratique normale dans le système d'élevage apicole. هذا ال site تاعنا. الله يبارك. ونحل دوكا un professionnel، c'est un apiculteur professionnel، لازم يدير la transhumance. اللي كان ما ديرش la transhumance ما يقدرش، ما يدورش العام. ما يدورش العام. ما يلقاش روحه، ما ينوعش في الانتاج وما يكثرش في الانتاج. ما عندكش. ما عندكش ال volume. وما ما تطيقش تخلص الخدامين، ما impossible، لازم. ودوك كيفاش راكم تخدموا انتم؟ Entreprise privée، familiale، coopérative، كيفاش راكم ديروا؟ C'est privé. Privé. عندي voilà خدامين توعي هنايا، الله. هذا خوك هذا؟ فاميليا. شو بالك شويه. خالو. هذا خالي صغير. خالك والله غير باين شبان. Mais الله يبارك. حب يلعبها لي زعما. C'est le même phénotype. في langage agronomique نقولوا له phénotype. والفوق تاعو هذا c'est un chou-fleur qualifié، الله. هذاك génotype. كاع سماني، الله يبارك، سما ياكلوا العسل. ياكلوا العسل، ça fait plaisir. Bon courage. C'est 3 ans de ça. Tout à fait, tout à On fait. est venu à Gouni Ahmed وشعلنا الغاز في الجبل الفوق. Et c'est ça l'Algérie qui gagne. Effectivement. Ça n'existe pas ailleurs, ça. Absolument, absolument. Ah, c'est très bien. Tout Ça, à c'est fait. l'avantage de l'Algérie Tout à fait. qui reconnaît ce territoire. Absolument. Et c'est les commodités نتاع la montagne تاعنا. Tout à fait. Parce que في la montagne تاعنا فيه مرأة ريفية مكافحة، فيه رجال مكافحين، Exact. فيه اقتصاد هام ثم اللي نشتغلوا عليه. Absolument. بفضلكم انتم اللي نزيدوا نطوروا هذا المنتوج. ان شاء الله. والغرفة الفلاحية معكم. والغرفة معنا. انا جماعة تاع التين. Parce que la qualité هادو les jeunes راهم يخدموا، ça fait plaisir. وجاوني واحد الوقت كانوا يحبوا يروحوا l'international، ودوكا je pense qu'ils sont خلاص راكم bien. وفيه même la femme rurale هي تخدم لداخل، ها l'entreprise familiale، c'est très important parce que هذا تثمين يعني الجهد نتاعكم والجهد تاع المراه الريفيه، c'est très important، un produit exceptionnel. شوف ها oui هي تعتبر بلديه ودائره بني معوش، 1014 شهيد، 1014 كاينه وتحبس في واد بوسلام في العزيب سيدي صادق.